دخلنا هذا العالم الغريب واللي ما بعرف شو هو، وحبيت استكشف هدول البيوت. دخلت على هذا البيت، حبيت شو فيه. طبعا صرت دور بالبيت شو المناظر الموجودة فيه وكيف طريقة البناء. طبعا هون هاي على ما أظن مكتبة. الشخص يلي بنى هذا البيت دارس، مكتبة من أوسع ما يكون. وهون هاي قهوة على ما أظن، فيها شوية مشاريب باردة. هاي البيت خلصته، حبيت ادخل بيت تاني. طبعا هدول المناظر والله ما بعرف شو هن، دخلت لهذا العالم وما بعرف شو موجود فيه. انا لحد هلا ماني عرفان شو وضع اللعبة عالسوا. هون هاي مشاريب مثل القهوة، هاي مشاريب ايضا. ما بعرف طبعا اذا هدول البيوت في اشخاص معمرينهم. حبيت استكشف بيت اخر. طبعا لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس وتحطوا لنا لايك دخيل قلبكم. طبعا انا هون انا وعم بستكشف لقيت هذا الكهف، ما بعرف شو في هذا الكهف مثل ما انكم شايفين. حبيت استكشف المكان. هاي شو هاي؟ والله ما عرفت شو هاي، ولكن حصلت مدري شو كمان. كهف غامض ما عرفت شو فيه وشو ما فيه. بحاول افهم شو قصة المكان، ما عم بحسن. هون بحر، خلينا نشوف شو فيه. طريق مسكر، ما في شي. طبعا هون بنكون وصلنا لنهاية الفيديو.